يا صباح الهنا، هنعمل البرجر البيتي او الفرايد تشيكن باحدث طريقه واجمل طريقه ممكن نجربها ونعملها في البيت. ولا تقولي بازوكا بقى ولا ماكدونالدز، احلى حاجه ممكن ناكلها واطعم بكتير في البيت. بصوا بصوص الجبنه اهو البازز خالص ده. يلا بقى ندخل على الطريقه. 4 قطع كبار من الفراخ او صدور الفراخ، وحطيت عليهم بهارات من ملح وفلفل اسود وتوم باودر بصل باودر وشطه حسب الرغبه وبابريكا والسبع بهارات، واخر حاجة فص توم مهروس. حطيت عليها لبن. الخطوة دي ممكن استغنى عنها واحط مكانها مثلا مية، بس اللبن يا جماعة بيخلي الفراخ من جوه جوسي وطرية جدا وحلوة ومقرمشة من بره، وساعتين في التلاجة. هجهز الاونيون رينجز وهعمل وجبت 5 معالق من الجبنة الموتزاريلا، ومعلقتين كبار من النشا هو بحطها على البقسماط، ومعلقتين كبار من اللبن، وهحط اضيف عليها البيضة ومع سنة صغننة من الفلفل الأسود واضربها كويس. ودي نفس البهارات اللي حطيتها في الفراخ اللي في التلاجة. هنا جبت سامبايتس، عارفينه، دققته كويس وفتفته كويس وحطيته على البقسماط، بيدي تيستي عالي جدا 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 زي فوق ما تتخيلوا. البصل بتاعنا القمر ده هنقسمه، شايفين انا بقسمه ازاي، الحلقة كبيرة وسمكها عالي. هنا هشيل الزوايد زي ما انتوا شايفين في الفيديو، انا هنا بحاول اشيل الزوايد وكمان الحاجات المزوج اللي من جوه. شايفين؟ بصوا انا ده كله مش محتاجاه، بسيبه على جنب وباخد الحلقة مظبوطة وحلوة كده، واجيب الحلقة والصغيرة منها الاصغر منها، واروح في النص كده احط الجبنة الموتزاريلا المبشورة او الستيكس براحتي. هنا طبعا هبتدي اتبلها كويس. بصوا انا بستخدم الشوكة، محطش ايدي، وبحاول قدر الامكان ان انا اضغط عليها. بصوا واحدة تانية اهي اهو في البقسماط. بصوا بضغط عليها بالشوكة ازاي علشان اخليها تتبل كويس، عشان القرمشة الجميلة اللي هنشوفها. بصوا الحلقة دي انا ما ضفتش عليها موتزاريلا ولا اي حاجة، وبيعملوها كده في المطاعم وبرضه هتطلع بنفس النتيجة ومقرمشة وتحفة. هخلص كل الكمية بتاعتنا وابتدي احطها في الفريزر لمدة تلت ساعة برضو. هنا هجيب قطع الناجتس وابلها كده واحطها واعفرها في الدقيق كويس وانفضها وارصها، وهكذا باقي الكمية مرتين، احطها في التتبيل واعفرها في الدقيق واخلص الكمية كلها واحطهم في التلاجة لمدة تلت ساعة، او في الفريزر يا جماعه تلت ساعه. هنا هجيب هعمل صوص الجبنه الخطير اللي هتشوفوه ده. معلقتين من الزبده ومعلقتين قدهم دقيق وسنه صغننه كده، ضفتها زيت عشان تظبط معايا، وحطيت اللبن بالتدريج، وجبت جبنه تشيدر من السوبر ماركت موجوده في كل مكان، ومعاها معلقه 2 مثلثين من الجبنه، واي نوع جبنه على فكره ما تقفيش عليه، اي نوع جبنه، وقلبي كويس وزودي لبن. واخر حاجه حطيت سنه كركم عشان تدينا اللون التحفه الرائع ده بتاع الصوص الشيدر، احلى صوص شيدر هناكله اللي بيبقى بمبالغ في المطاعم. جهزت سلايزات من الطماطم وسلايزات من الخيار المخلل وقطع من الكابوتشي. وهجهز الصوص معلقتين كبار من الكاتشب، ومعلقتين كبار قدهم من المايونيز، ومعلقة ونص من الهوت صوص. اخر حاجة معلقتين من العسل الاسود. قلبتهم كل كلام الصوص ده مع بعضه كويس، وهنبتدي نسيبها على جنب. كل ده هنسيبه على جنب علشان نعمل احلى ساندويتش هنشوفوه في اخر الفيديو. جبت قطع الناجتس بتاعتي وهبتدي اقليها في زيت غزير سخن، ولحد ما يوصلوا كده للون الذهبي الجميل المعروف، وابتدي اطلعهم على الشبكة او على مصفى او على مناديل مطبخ، بحيث تشيل كل الزوايد او الزيت الموجود فيها. بصوا الاونيون رينجز اهي برضو ابتدت تتحمر اهي معايا. هنا هجيب معلقتين من الزبدة واحط البن او قطع عيش البرجر واحمصه كويس. بصوا شايفين الجمال مقرمشها ازاي من بره، والقطع البن اهي حمصت اهي وبقت لذيذه. وابتدي احط الصوص والكابوتشي والطماطم والخيار المخلل وقطع الناجتس والجبن البازز خالص ده،
يبظ كده من الساندوتش، هو ده المطلوب. وابتدي ارص الرص بتاعي الحلو ده. اخر حاجه قطعه البن حطيت عليها برضو الصوص. بصوا، وفي النهايه يعني احلى ساندوتش ممكن ناكله فرايد تشيكن في التاريخ. عاملينه في البيت بقى بنظافة ونقدمه لأولادنا بأحلى وأبسط وأقل الإمكانيات. وصوص الجبنة الخطير ده هيحبوه ولادك جدا، يعني هيخليه باظظ باظظ خالص.